السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله يا ربي يا الحبيب. مرحبا بكم في هذا فيديو جديد ان شاء الله. اليوم جبرتوني مشيت نشوف nouvelle collection اللي جابت ميركال لهاد الصيف. الصراحة جابوه واحد collection اللي واعرة بزاف البنات وعجبتني، يعني الالوان ديالها مريحين وصيفيين بامتياز. وخليكم على الفيديو تشوفوا، ما تنسوناش من les likes والتشجيع، وشكرا لكم بزاف. الصراحة جابوا هاد les sacs واعرين البنات، الالوان ديالهم حتى ال qualité top، الاثمنه حتى هي في المتناول. كاينين شي بعض السيكان الصراحة للاثمنه ديالهم شوية، ولكن كاينين شي سيكان الاثمنه ديالهم في المتناول. وكما كنقول لكم البنات، هاد الصيفية الالوان اللي دارجين بزاف هما هاد camel وال beige، يعني الالوان اللي رائعة، يعني تقدري تلبسيها اما كاجوال ولا sportif، كتجي زوينة ومريحه. يعني كتقدري تلبسيها مع السروال، مع هكا شي كسوه تكون هكا صيفية مزيانه. يعني الالوان اللي فيها مزيانين، وحتى الاثمنه الصراحة انا عجبوني الاثمنه. شوفوا هذا البنات حلو لوينو، خفيف خفيف البنات، ويعني ال qualité يعني مخدومة نيت، ماشي زعما هذا يعني اللون ديالو هذاك في الاول كان marron وهذاك في البيج. يعني الصراحة هذا اللي حمقني البنات انا، هذا روعه، جا هكا صغير ماشي صغير بزاف، حليلو فهمتو، زوين، وفيه واحد اليد هكا بال doré، حتى هذا جا فيه في ال marron واعر. هادو عقلتو عليهم البنات، هادو راه ديما في الصيف كيكونوا. انا بعدا يعني منين جيت هنايا لاسبانيا وانا كنشوف النصرانيات يعني عندهم بحال هادو في الصيفية، يعني كيستعملوهم، يعني سبحان الله بزاف وكثرة هما. وداك الصباط دابا غنوريهم لكم، غنوري لكم يعني كيستعملوهم بزاف، وصراحة cute. هذا انا عجبني الصراحة. حلوين، وكاينين هنايا حتى بعض، يعني غادي نوريكم هنايا شي des sacs داروا ليهم offerte فيهم تخفيضات، البعض وصف ماشي كاملين. يعني الصراحة عندهم جوده، خدموا على الجودة، عندهم جوده مزيانه. دابا البنات دارجين حتى دوك السيكان الكبارين هما اللي دارجين بزاف دابا على الموضة، رجعوا بزاف. بحال دابا هاد اللي كحل فيه التخفيض البنات كان داير 29 ضغط 12 13 فقط. ها هما دوك الصباط اللي قلت لكم البنات، هادو كيديموضاوش، هادو واعرين. هذا اللي حليلو وفيه واحد ال doré زوين. وصافي هنا البنات عاوتاني هادو فيهم الالوان، فيهم الوان مزيانين. هادو زوينين خداو منهم الناس، انا شفت ما بعدا بعض الناس خداوهم، داير 25 الاورو، ولكن واحد ال qualité واحد واعر، يعني مخدوم نيشان. حتى هاد اللون واعر. يعني دابا هادو الاثمنه ديالهم هو، ولكن ملي غادي تجي التخفيضات غادي ينقصوا لهم. هنايا في ميركار راه كيديروا التخفيضات بزاف. غادي نحاول انه منين غيبداو التخفيضات غادي ندير لكم فيديو من هنا وغادي تشوفوا الاثمنه اللي يعني كينقصوا، كيديروا التخفيضات هنا. هادو حتى هادو من دوك الحجم الكبار. هادو مزيانين، مثلا هادوك اللي وريت لكم هادو دايرين بحال المحفظات. هذا اللي عجبني اللون ديالو زوين، وحتى الثوب ديالو داير بحال، مهم رطيطب، في واحد اللون واعر بارد بحال اخضر وهو بارد البنات. حتى هادو داروا فيهم التخفيضات، ال qualité ديالهم مزيانه. بحال دابا هادو شي واحد اللي يكون خدام ولا هذا ولا المدرسة هكا الجامعة ولا واعرين تهزي فيهم كلشي. هاد الحجم الكبير كيكونوا مزيان هكا. الخرجات اللي عندهم الدراري مثلا بغات تمشي شي بلاصة كتهزي فيها، هادو راه صغار الحجم صغار يعني اليوميا. واليوم تبارك الله البنات واحد الحرارة ما شاء الله، تقولي الصيفية نيشان، واحد الحرارة تبارك الله ما شاء الله. وصافي هنا البنات كنوري لكم هاد الصنيطلات واعرين وخفاف ومريحين، يعني كان مريحين. هادو عاوتاني انا كنت كنستعمل بحال هادو. هادو خفافين كتوصلي بهم يعني الحياة اليومية، توصلي الدراري المدرسة تقضي شغالك دغيا خفاف وظرف. هادو عاوتاني هادو راه كانوا خرجوا العام اللي فات، خرجوهم هاد العام عاوتاني. ايوا صافي هنا البنات غادي نقول لكم بسلامه.